عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اللحظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 791، وفيها نتحدث عن الحج الجاهلي للأنصاب والأضرحة والكعبات المقدسة. ده يعني قبل نزول القرآن الكريم. وبعد كده بقى هنتحدث على أن التصوف أرجع هذا الحج للكعبات وللأنصاب أي القبور المقدسة. العرب الجاهليون كانوا يعبدون الله ويعبدون الأولياء، كانوا يحجون إلى الكعبة وكانوا يحجون إلى الأنصاب اللي هي القبور المنصوبة للعبادة، وكانوا يعبدون الله ويعبدون الأولياء. وربنا يعني قال: قل أغير يأمر النبي قل أغير الله يتخذ وليا فاطر السماوات والأرض ويطعم ولا يطعم أم اتخذوا من دون أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وعلى كل شيء قدير. فكانوا بيعبدوا ربنا وبيعبدوا الأولياء لتقربهم إلى الله زلفى كما جاء في سورة الزمر. وكانوا يقدمون الصدقات لله سبحانه وتعالى، وجعل لهم مزارع من حرث والأنعام نصيبا، يقول ده لربنا وبعدين ده للأولياء وبعدين يودوا لربنا يودوا للأولياء. يعني كانت العبادة عندهم ثنائية. التصوف طبعا غير كده، التصوف وعامل الولي هو ربنا، ما فيش فيه يعني. ده التوحيد بتاعهم ان الولي، التوحيد اللي عندهم ان الولي هو ربنا، مش معه شريك. كانوا في حجهم للأنصاب وللكعبات يقدمون لها النذور والقرابين ويذبحون عندها. وده طبعا موجود، يعني كان في مصر كان يذبحون العج السيد البدوي. وربنا سبحانه وتعالى حرم الأكل من هذا. سبحانه وتعالى يقول: حرمت عليكم الميتات والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. يعني الذي يذبح على النصب والذي يهل به لغير الله، يعني أي طعام يروح إلى قبر أو إلى ولي حي، وأي ذبيحة تذبح تقربا إلى ولي حي أو إلى قبر مقدس، طبعا اللي بياكلها الجماعة السدنة والخدم بتوع الضريح، يعني ده ربنا سبحانه وتعالى حرم الأكل منه. الشيء الغريب بالمناسبة يعني إن يقعدوا يتكلموا بقى في الخنزير ومش الخنزير. احنا قلنا إن لحم الخنزير هو المحرم بس، لكن جلده عظمه السمنة الفات اللي فيه، يعني السمين اللي فيه لا. لكن هو المهم ايه؟ ان هم يمسكوا قوي زي بحكاية الحقيقة والشريعة، يعني يجي يتزمتون جدا في حكاية الميتة والدم ولحم الخنزير، لكن بياكلوا مما أهل لغير الله به، وبياكلوا مما يذبح على الأنصاب. يعني تخيل بقى لما تروح عند أي ضريح والناس بقى بتودي بيسموه نفحات، يودوا أكل ويودوا حاجات ويقعدوا كلهم ياكلوا وينبسطوا قوي، ده محرم. وبرضه يذبحوا تقربا للضريح، ده محرم. لكن هو ده اللي ماشي. لما القرآن نزل واكتمل نزولا، ابتدى الناس بقى يعني خفتت عبادة الأضرحة، ثم عادت فيما بعد بقى مع تقديس ما يسمى بقبر النبي وتقديس الأضرحة. وما كان موجودا في العصر الجاهلي عاد. يعني هو كان في العصر الجاهلي مزروع حوالين الكعبة 136 صنم، ولكل قبيلة صنم، وأطلقوا على بعض معابدهم لقب كعبات، وجعلوها تحوز على تقديس وطواف ونزور وحج مثل الكعبة الحقيقية، من ضمنها كعبة ذو الشرى في بطرة، حيث يقوم صنم ذو الشرى على قاعدة مكسوة بالذهب والصور في موضع مرتفع على صخرة عالية، ويحج إليه الجاهلون تقربوا لذلك الله الذي عرف بأنه رب البيت. ومنها كعبة سندان، وقصر كانت العرب تحج إليه فتطوف حوله
ومنها ذات الكعبات ومركز حج قبائل بكر بن وائل. وكانت بنجران بيت عبادة عرف بكعبة نجران، وهو بناء على هيئة الكعبة، وكان إذا قصده الخائف أمن بزعمهم. وبعدين كان للات والعزى برضو كعبات أقيمت عليها وسدن يقومون بخدمتها، فبيت اللات بالطائف وبيت العزى بوادي حراد، وتحج إليهما قريش والعرب وتقربون إليها بالذبائح. وكانت قريش قد حمت لآلهتها شعبا من وادي حراد وقال له سقام يضاهئون به حرم الكعبة. وكما أن الحج يعني كان في خلال أشهر، فكانت العرب في الجاهلية يحجون إلى الكعبات دي في خلال مواسم برضه نفس الحكاية، وجعلوا لها أشهر مقدسة أي حرم زماني. فلكعبة ذي الشرى حج يقع في اليوم 25 من شهر كانون الأول من كل عام، فيتوافد إليها الناس في ذلك الوقت يطوفون وينحرون ويتقربون. وهناك أوقات أخرى للحج للأنصاب الأخرى أو الكعبات الأخرى، وده هو ما كان سائدا في الجاهلية. ثم عاد بالتصوف بعد يعني موت النبي عليه السلام بقرنين وأكثر. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.